هذا هو السبب اللي سداري بكريشة أجل يعني على باش يكتب على سعاد باش يرجعها. هذا هو السبب. علاش كيفاش مال هادو؟ حنت قالوا بلا سعاد هي اللي ما باغاش الصلح مع مرات الاب. هذا هو السبب اللي نايضه مشكله ونايضه روينه باش هما خاصهم يتصالحوا ويجلسوا على طبله وحده، وهذه عمرها ما تكون. السلام عليكم متتبعين ديالي، اش خباركم؟ هانين نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده يا ربي يا ربي، ويلقاكم هذا الفيديو بالصحه والسلامه وطولة العمر والتيسير والرزيق ومبارك عواشركم، والله يدخل عليكم هذا الشهر المبارك بالصحه والسلامه وطولة العمر والتيسير والرزيق يا ربي. كل واحد متمني شي حاجه في هذه العواشر الله ياتي بهم. ما تنسونيش من لي لايكات وتدوبلوا لي التعاليق، الله يضوب حسناتكم في الميزان المقبول يا ربي يا ربي، وفضلا ليس امرا. شفتوا اليوم راس طارون نفرقعوا راس الكباله اشنو خرجوا؟ قال لك باركين باش هما بيحطوا مغالطات وبيردوا اللومه كلها على سعاد. علاش غتقولوا لي علاش؟ نايضه خارجه من فرقعه ديال بنتو قالت بالله انا الناس بزاف، وفعلا الناس بزاف عاطينها الراس في الكومونتيرات، لا هي ولا المرت الاب ولا السداري بكريشه عاطينهم الراس بالكومونتيرات، نازلين عليهم في التعاليق هاد المهزله اللي هما دايرين وهاد الحاله اللي هما دايرين هكا. علاش قالوا تعالوا ما نديروا اجوا نحطوا خطه غادي يبركوا علينا يقولوا الحقه علاش اللي ما دارش علاش اللي ما تكاتبش مع الام ديال الاولاد ديالو السابقه، وعلاش هذا. تعالوا نحطوا واحد الهضره اللي بقاو الناس يهضروا عليهم ونجرهم حتى ندوزوا بهم شهر رمضان وحتى الفطور. راه هذا هو الاستحمار المتتبع. المتتبع مسكين تباغي يشوف وشوفوا فين وصلوا. كاين اللي يدير غير داك 10 دراهم ديال الروشارج وباغي يتسرنط وبيستافد. اما هادو تيفسدوا العقل ديال البشر تيفسدوه. نايدين قال لك اسيدي تعالي انايا بغيت ندير وتوحشت ماما. توحشتي ماما كل حنتيه في صفا باش تحطي اغلاط باش تغطي على ديك الخبايا اللي نتيا دايره نتيا ومرات الاب. ديك الخبايا اللي نتيا دايره نتيا ومرات الاب والاب اللي تترسموا ليها في خطه باغيين تروجوا التهمه كلها عليها هي. بالله هي اللي ما باغاش الرجوع. لا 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 لا، ما تحطوش اغلاط وما تحطوش شي حوايج اللي ما كاينينش. نادا خارجين لنا بهذا الفيديو حقا حنا مشينا من مراكش وحنا درنا وحنا غاديين لاكادير وحنا هذا مفاجات ويحطوا في الاغلاط باش بنادم ديما تبقى تتبعهم. انوضو تشلوه، انوضو بركه من الكذوب وبركه من النفاق. راه كلشي عرفكم على حقيقتكم وكلشي عرفكم الخبايا ديالكم، كلشي عرفكم. علاش نضتم مزيدينها اتفقتوا قلتوا واش نقولوا ما نقولوا في التالي ديال الفيديو. تعالوا تهضر المفرقعه على الام ديالها، هي خرجت لكم بلايف ضربتكم في وجهكم قالت لكم انا ما بغيتش الصلح وانا متفقه معها ما يخصوش يكون الصلح، ما خصهاش تقابل معها وما خصهاش تصالح معها. ردها هي هذيك راه هذيك في دارها وهذيك في دارها، بقات هي راه هذيك في دارها والاخرى في دارها. السلام عليكم بني على السلام. باش نتيا تقولي لا انا بغيت ندير واحد المبادره، هذه هي المبادره. ديري المبادره هي اللي تبقاي في صف الام ديالك وما تبقايش تكلاشي في الام ديالك في الفيديوهات راهم تيشهدوا عليك. هذه هي المبادره ديال الام وهذه هي المبادره اللي بغيت ندير مع الام ديالي. شوفي اختك غير صغار منك وعندها العقل وعندها الذكاء عليك نتيا. منين شفت تديروا المهزله وشفتكم تتنافقوا وشفتكم باش تطلعوا فيديوهات راه جمعت حوايجاتها ومشات عند الام ديالها من الاخر. اما انتي هاد المراهقه ديالك وهاد انتي باغا ديما البوز وباغا على ود الام ديالك راه عمرك ما تطفري. راه قال لك الرابح من الوالدين والخاسر من الوالدين. من الاخر راه الوالدين يربحوك والوالدين يخسروك. تتقولي انا عمر امي ما سخطت عليا، وراه هذا سخط اللي الام ديالك تتشوفك غاديه في صف وحده اللي نتوما باغيين غير البوز وباغيين تدخلوا غير الفلوس من الادسنس وباغيين غير المشاهده. فهمتي؟ راه هادشي اللي باغيين نتوما.
ما باغيش نتيا تقولي لا بيت انايا تعالوا الاخوان وقولوا لي وانايا وبركين عليا في التعاليق تيقولوا لي مسخوطه الوالدين. انا نقولها لك مسخوطه الوالدين ونتبع مرات با ونخلي امي اللي نخليها تبكي بالدموع واللي نخليها هي تبقى تشوف الفعال اللي داكشي اللي خاصك الحنانه اللي تحني على الام ديالك والام ديالك تحن فيك. انت تتمشي تتحني مع وحده برانيه وتتكراشي في الام ديالك وتتقول على الام ديالك مسخه وتتقول على امك ما راها مشمكره وما تتلبس مزيان امك راها مسخه. انا رضا وحده تقول على امي هاد الهضره انا نقطع عليها النسال ديالها قبل لا تخرج على امي الهضره. نسالها نشدو نقطعوا عليها قبل لا تفكر هي تخرج على الام ديالي انا الهضره. تقول على امي انا مسخه ناري اش غندير ليها ربي اللي مطالع شنو غادي ندير ليها. وانتي ما حد هي تتهضر بحال هكا تقول راه هي مسخه وهي ما تتعرفش تلبس وهي ما تتعرفش دير. هي سعاد هكاك دايره، سعاد هكاك دايره ما على بالهاش ها كلشي ما شاء الله موفر ليها، ولكن هذه هي النقطه الخايبه ديالها. ما تتهتمش براسها، تتهتم غير بالخدمه وندير لولادي وندير مستقبل لولادي وكلشي، اما راسها ناسياه. هي راسها ناسياه. فين ناسياه في الخدمه، ناسياه في العمل ديالها باش تجمع وحطيه في الفلوس لوليداتها ودير المستقبل ديالهم. اللي تقول هي تنوض انايا وقاعده حداها ونسمع فيها ولا تنصور فيها وتقول ايوا راها مسخه وما نقياش. شتيها طلعتي بها تقدر تكون هذه قديمه ولكن راها نقيه. تقدر هذه تكون قديمه ولكن نقيه. النقاء ماشي تنوض انايا هي تضرب ليا في الام ديالي وانايا حبيبتي وتنبغيها وتنموت عليها وتندير ليها. بركه من النفاق. وتنافقوا بعضياتكم وتطلعوا فيديوهات على المتتبع وتحطوا اغلاط اللي نتيا تقولي انايا تنتمنى نرجع ونمشي وندير هاد المبادره. الا اللي دير المبادره هي اللي تعودي تطلع على الام ديالك وما تخليش شي اي واحد يكون كمي يكون نوعه يضرب في الام ديالك. هذه هي المبادره اللي غادي ديري وتحترمي الام ديالك وتحترمي الخصوصيه ديال الام ديالك. حتى الام لما بغاتش تلاقى معاه وكما قالتها في اللايف ديالها قالت انا ما عنديش بها، انا ما بغيتهاش وانا ما بغيتش نكون الصلح بيني وبينها وهي تبقى في افتقارها وانا نبقى في افتقاري. يعني حطت لكم النقط على الحروف ما خلاتكمش انا في هذا الراي انا مؤيده سعاد في هذا الراي هذا. انا ما بغيتهاش تصالح مع السريعه وما بغيتهاش تقابل مع السريعه من الاخر. علاش؟ حيت كله الخصوصيه ديالو كله تحترمي الراي ديالو. واحد الانسانه انايا ضربت فيا وقالت فيا شي حوايج اللي هما ما كاينينش ونوض في الاخير تعالي باش تقولي وهنايا بدي لاجر على ظهر امك وعلى ظهر السريعه ياك بدي لاجر. ودي لاجر هي الام ديالي ما نبكيهاش وما نقولش عليها شي حاجه ما كايناش وما نأيد شي واحد اللي يقول على الام ديالي شي حاجه ما كايناش. هذا هو الرضا. وما نتبعش وحده اللي هي ما مسوقاش وباغا غير المشاهده وجايه غير خدامه على ود القناه وهذا الشيء هو العجايه. ونأيدها انا على الام ديالي. ندير الرغبات ديال مرات الاب ونخلي الام ديالي وهاد مرات الاب واخا ما تعرف اشنو دير ليا انا ما نعقلش عليها. حيت الام هي الام. نهار اللي تحسي بهادشي اللي هي فيه الام ديالك نهار اللي ديري عقلك غادي تحسي. ونهار اللي غادي تجوجي ياك وتجي عليك مرات الزوج يعني الضره غادي تحسي. غادي تحسي. تنعرفوا البنت تحن فمها ماشي تحن في مرت باها. ادوي مسخوطه الوالدين وتنستسمح من سعاد مسخوطه الوالدين. علاش؟ بالافعال ديالها باش هي تطلع المشاهده قدام الكاميرا تطيع علينا دوك الدموع التماسيح. اما الوراء وراء الكاميرا شنو تتقول في الام ديالها. والله اللي غادي يخلصك في هاد العواشر، الله اللي غادي يخلصك في هاد العواشر. تقول ايوا انا فتي من الزهره تنحمق عليها ونقطه في قلبي ديال العسل. ايوا نقطه في قلبك نوضي ولديهم هذيك راه ولاد امهم.
اما كايناش شي ام هذه اللي تلوح ولادها، وما كايناش شي ام هذه اللي ما تهلاش في ولادها، وما كايناش شي ام هذه اللي ما تخدمش على ولادها، تقول انا نضرب تماره وما يضربوهاش ولادي. بغيتي الصلح نوضي سيري عند الام ديالك، وكل وحده تقعد في دارها، هذيك تقعد في دارها وهي تقعد في دارها. بغيت تحطوا اغلاط باش الناس دائما تبقاو تقولوا ها شتو كاع ما دار العقد، كلشي من سعاد، كلشي من هذا، ولكن كلشي الخبايا من راس القباله والمفرقع على ود البوز ومزيدين المفرقعه معاهم. المهم الاخوان هذا هو الفيديو، تنتمنى كل من شاف هذا الفيديو يدير البارطاج وكمل لي الفيديو من الاول حتى الاخر. الله يسهل عليكم ما صعاب، فضلا ليس امرا، والسلام عليكم.